السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم مرة أخرى على قناة الغد المشرق الشروحات. اليوم سوف نرى حلقة جديدة من نوع آخر وطريقة كيفية إنشاء تصميم ثلاثي الأبعاد على موقع كانفا. إذن بعد الدخول إلى الموقع هكذا نختار صورة مصغرة لليوتيوب تصميم فارغ، نضغط عليها هنا، ثم نختار إنشاء صورة يوتيوب مصغرة بتصميم فارغ. نذهب إلى قسم الصور هنا ونكتب جالاكسي أو جيم ونختار أي صورة مثلا سوداء كأن تكون هذه الصورة ثم ندرجها هنا. بعد إدراج الخلفية بهذا الشكل نذهب إلى قسم العناصر ونكتب فون فريم أو ننزل إلى هنا قسم الإطارات الفريمز ونضغط على عرض الكل ثم نختار فريم لآيفون مثلا وليكن هذا، نكبره بهذه الطريقة ندرجها هنا تقريبا في الوسط، ثم نرجع إلى قسم الصور ونفس الجالاكسي الذي درجناه في الخلف ندرجه داخل الفريم هكذا، ثم يمكن أن نعلم على الفريم ونضغط هنا باللون الأبيض على الإطار لكي يظهر معنا على أساس أنه هاتف. ثم نذهب إلى قسم الصور دائما نختار هذه الكلمة الدلالية كيك لكي تظهر لنا جميع صور أقسام كيك بوكسين. نختار أي صورة بهذا الشكل، يعني الشخص أو أنثى أو ذكر يرفع رجليه هكذا لكي نعدل هذا التأثير ثلاثي الأبعاد بشكل جميل، مثلا مثل هذه الصورة، لكن يجب أن تكون يعني رجله اليمنى أو رجله اليسرى التي المرفوعة تكون تقريبا تنظر إلى الأمام in front of. ثم ننزل أسفل، مثلا هذه الصورة كذلك جميلة ولكن يعني ذاهبة إلى الجهة اليسرى. نحن نريد صورة يعني تنظر إلى الأمام مثل هذه مثلا، وليكن هذه مثلا أو هذه، لكن هذه أحسن. ندرج هذه الصورة كما تلاحظون بها خلفية بيضاء. في قسم البرو سوف نضغط على تعديل الصورة ويظهر معنا background remover. إن لم يكن لديكم النسخة المدفوعة فيمكن أن تزيلوا الخلفية على موقع background remover، ثم تضغطون على background remover لكي يزيل الخلفية البيضاء وتبقى فقط الصورة بدون خلفية. إذن هذه الصورة كما تلاحظون. طبق هذا الأمر ثم نزيد في التباين ودرجة السطوع لكي تظهر الصورة بشكل جميل وبارز. إذن هكذا تبدو جميلة. بعد أن نعلم عليها بهذا الشكل نضغط عليها، نعلم عليها ونضغط على مفتاح أو على زر الكنترول في الكيبورد لكي لا تدرج داخل إطار، لأن نحن لا نريدها إدراج داخل الإطار، نريدها فوق الإطار أو خارج الإطار. إذن كما تلاحظون الآن لدينا ثلاث طبقات. الطبقة الأولى هي الصورة الخلفية للجالاكسي، والطبقة الثانية فوق صورة الجالاكسي هي الآيفون، والطبقة الثالثة هي هذه الصورة التي أدرجناها بواسطة الضغط على كنترول لكي لا تأخذ حيز داخل إطار الفون. إذن لما ندرجها نعلم على الكل وندرجها هنا في الوسط، عفوا إذا أدرجناها في الوسط علمنا على الكل سوف تأخذ داخل، نحن لا نريدها داخل. إذن نرجع إلى الوراء ثم نسحب كل عنصر لوحده ونعيدها هنا. أحرص على أن تكون هذه الصورة هنا. إذن نكبر قليلا حتى نضغط جيدا. إذن صعد بفلاش أو الأسهم الموجودة على الكيبورد هكذا حتى تأخذ نفس المحاذاة مع إطار الفون، ثم نرجع بالزوم إلى العادي. إذن الآن كما تلاحظون بدأ يظهر التصميم ماذا نريد. سوف نضعها هنا زجاج مكسور بحيث أن رجل هذه الأنثى تخرج من الزجاج، تكسره وتخرج من الزجاج بشكل ثلاثي الأبعاد. كيف سنفعل هذه الطريقة؟ نذهب إلى قسم العناصر ثم نضغط على نزيل الإطارات ونضغط على هذه الكلمة الدالية shattered glass يعني زجاج مكسور. سوف أبحث عن زجاج مكسور وليكن مثلا هذا. عند إدراج هذا الزجاج المكسور كما تلاحظون به خلفية سوداء. كيف نزيل الخلفية السوداء؟ نضغط على background remover، علم على العنصر ونذهب إلى تعديل الصورة، ثم بنفس الطريقة نزيل يعني الباك جراوند الأسود حتى يظهر فقط الزجاج.
كما تلاحظون بدأ يظهر خلفية شفافة. نطبق هذا الفلتر وندير هذا العنصر بهذه الطريقة، الإدارة بهذه الطريقة. نسحبها هنا الرجل، ثم نصغر قليلا بهذه الطريقة سيظهر معنا بشكل واضح. إذا الآن لدينا قلنا طبقة الجالاكسي، طبقة الآيفون، وطبقة الكيك، وطبقة الزجاج. إذا طبقة الزجاج فوق طبقة الكيك. ماذا سنفعل لكي نظهر هذا البعد الثلاثي أو هذا التأثير البعد الثلاثي؟ سوف ننسخ هذه الطبقة التي أسفل من طبقة الزجاج، نضغط عليها، نعلم عليها هكذا، ونضغط على تكرار كابي بحيث تظهر فوق، ثم نضغط على كنترول ونحاول إدراجها فوق أختها. يعني هنا نعلم ونكبر وننزل بالأسهم حتى نضبطها بشكل جيد، حتى يظهر التأثير بشكل محترف. ثم نعيد الزوم إلى وضعه الأصلي. كما تلاحظون الآن هذه الرجل أصبحت خارجية. هذه الصورة التي أجرينا على التكرار أصبحت فوق لاير أو طبقة الزجاج. الآن سوف نترك محددة هنا ونذهب إلى الخط الأبيض ونسحب إلى اليسار. إذا سحبنا على اليسار ماذا سيظهر؟ ما دمنا وضعنا تكرار للصورة فسوف تكون طبقة هذه الصورة فوق طبقة الزجاج وفوق طبقة الصورة السفلى. إذا نحن سوف نزيح هذا الإطار إلى غاية أن تظهر معنا الرجل هكذا خارجة بهذا الشكل. ثم نذهب إلى إطار الزجاج، نذهب إلى إطار الزجاج، هذا الإطار، هذا اللاير، ونكبره قليلا حتى يظهر بهذه الطريقة. ونذهب مرة أخرى إلى ونزحه هكذا إلى اليمين بهذا الشكل هكذا. أحسن. ونذهب إلى الصورة ثم نضبطها هكذا. إذن ماذا ظهر معنا في اللاير الأخير الذي هو تكرار لهذه الصورة؟ فقط الرجل لكي نظهرها على أساس أنها خارجة من هذا الثقب المكسور. بالتالي سوف نحصل على هذه النتيجة. كما تلاحظون فهي طريقة سهلة. الطبقة الأولى هي جالاكسي، الطبقة الثانية هي الآيفون، والطبقة الثالثة هي الكيك، ثم الزجاج، ثم دبل أو تكرار للكيك، ثم نعلم عليه ونحاول ضبطه مع تكبير هذا الزجاج المكسور حتى يظهر التأثير بشكل جميل. الآن نذهب إلى هذه الصورة ونضغط عليها تكرار، تظهر معنا هكذا. ثم يمكن أن نصغرها بهذا الشكل ونذهب إلى Edit هذه الصورة، ونذهب إلى الفلاتر بكسل هذه، ثم نضغط عليها، نضغط على استخدام، ونذهب إلى بيكسل هذه، نضغط عليها، نضغط على 3 نقط هكذا، ثم البيكسل الرأسي ندرجه إلى 100%، والبيكسل العرضي ندرجه هكذا سيظهر معنا بهذه الطريقة. ونطبق الفلتر، ثم يمكن أن ندرجه بهذا الشكل ونعطيه تموضع داخل. وهنا نزيل هذه الخلفية السوداء، ويمكن إدراج أي جالاكسي من نوع آخر يكون لديه. مثلا يمكن إدراج فلك هكذا لكي تظهر هذا التأثير الذي أضفناه هنا من البيكسل. كما تلاحظون هنا بيكسل للذراع وبيكسل للوجه، والباقي يعني كله أسود. تدرجها هنا على حسب الصورة أضفناه كخلفية أو كطبقة سادسة أو سابعة فوق خلف الصورة لكي يظهر أنه هناك تموج. يمكن إدراج أي صورة بصالة الجيم مظاهرة بشكل جميل. مثلا وليكن هذه
ونضغط عليها بهذا الشكل ونزحها إلى اليسار. هكذا تبدو جميلة. كذلك الخلفية يمكن أن ندرج بها نفس الصورة في الخلفية، ثم نضيف عنوان. ها هنا ندرج عنوان مثلا وليكن الضغط على التكست ويكون مثلا ببريف، نضغط عليه هكذا ونضعها هنا، ثم نبدل لونه مثلا إلى الأسود لكي يتناسق مع هذا البيكسل الذي وضعناه هنا، وندرجه هنا. وهنا ممكن إدراج قناة اليوتيوب أو أي شيء هنا في الأسفل، وبالتالي سوف تظهر معنا تصميم بشكل نهائي ثلاثي الأبعاد بهذه الطريقة. نذهب إلى تحميل، ثم نضغط على تحميل، نختار PNG. يمكن أن نزيد في المقاس لكي تظهر بجودة عالية إذا أردنا، مثلا 1920 على 1080، وننزل هذا التصميم، والنتيجة سوف تظهر بهذه الجمالية. كما تلاحظون سوف تظهر النتيجة بهذه الطريقة وبهذه الجمالية. انظروا إلى ممكن أن ننقص مثلا من هذا البكسل على الرأس لكي نضغطها هنا، نزيل يعني كما تلاحظون نسحبها إلى اليمين، فنعدل على هذا الخطأ. مرة أخرى نغلق ونكبر، ثم نضغط على هذه الصورة ونثيرها بهذه الطريقة. إذن نكبر الزجاج صور هكذا، نضغط على حتى تظهر معنا بهذه الطريقة. وهنا في البيكسل نخفضه شيئا ما هكذا، نسحبه من هنا سيظهر متوافق مع كذا، متوافق مع الذراع هنا. وهنا في الرأس يبدو جميل. إذن نحاول ما أمكن أن نضبط يعني اللمسات الأخيرة بالتكبير. وكما تلاحظون إذا تمت الإزاحة هنا نسحبها على الذراع مباشرة، أو ممكن أن نسحبها من هنا مباشرة مع الرأس. هكذا يبدو شكل نهائي جميل. إذن إلى هنا نكون قد أنهينا هذه الحلقة، على أساس أن نكون أوصلنا الفكرة فقط. أنتم حسب منتجكم وحسب ما تروجون عليه يمكن أن تصنعوا يعني أشياء جميلة بهذه الطريقة وهذه الفكرة من خلال تصميم ثلاثي الأبعاد بهذا الشكل. أتمنى أن تعجبكم هذه الحلقة، على أساس اللقاء بكم في حلقة قادمة إن شاء الله، مفيدة إن شاء الله، على قناتنا قناة الغد المشرق الشروحات. لا تنسوا دعمها، ولا تنسوا الضغط على زر لايك وكتابة تعليق محفز لكي نستمر في المزيد. دمتم في أمان الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.